بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. هكذا كانت دعوة الأنبياء مع أقوامهم، كانوا يذهبون إلى أقوامهم ويعظمون الله جل في علاه. نوح عليه الصلاة والسلام يقول: ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. وموسى عندما كان مقابل لفرعون يقول فما بال القرون الأولى؟ قال: علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. والله لما بعث الرسول صلى الله عليه وسلم قال: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر، أي عظم الله جل في علاه. وقد جاء في الصحيحين عن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا أحد أغير من الله، من أجل ذلك حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ولا أحد أحب إليه العذر من الله، من أجل ذلك أرسل الرسل مبشرين ومنذرين، ولا أحد أحب إليه المدح من الله، من أجل ذلك أثنى على نفسه جل في علاه. فالله جل في علاه أحق من ذكر وأحق من عبد وأكرم من أعطى وأجود من سئل وأرأف من ملك، لا يطاع إلا بإذنه ولا يعصى إلا بعلمه، يطاع فيشكر ويعصى فيغفر ويجيب المضطر ويكشف الضر. الله جل في علاه واحد وحده لا شريك له، لا شيء مثله ولا شيء يعجزه ولا إله غيره، قديم بلا ابتداء دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد، لا تبلغ الأوهام ولا تدرك الأفهام ولا يشبه الأنام، حي لا يموت قيوم لا ينام، خالق بلا حاجة رازق بلا مؤونة مميت بلا مخافة باعث بلا مشقة جل في علاه. يقول جل في علاه: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. في الحديث أن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، يخفض القسط ويرفعه، يصعد إليه عمل الليل قبل النهار وعمل النهار قبل الليل، حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. هذا والله أعلم وأعلى وأحكم، صلى الله على نبينا محمد.